كيفك؟ كيفك كريم؟ تبا انت؟ هيك يا عمي. شو الاخبار؟ روى روى؟ ماشي الحال. كيف الوضع هلا اليوم؟ الوضع يعني بنقول اني احسن شوي يعني بنزل الدولار. هلا شو السنة اللي عشناها دخيلك؟ بتقتل. انت كيفك؟ العائلة كلكم منيح؟ ليك توني كنت بدي اعمل بس ضربة. تمانيونك ولا؟ يلا قاعدة هون؟ لا لك انت توني انت تعذبت وقت الانفجار لا؟ انا هون ايه اكيد. انجرحت قالوا لي ايام بالمستشفى. ايه بالبيت كمان، البيت هون راحوا كنتوا. كنت هون كنت بعد ما مشيت زبوني وخلصت عرفت اغسل ايدي وظهرت على الانفجار. ايه هيك ايدي تعورت يعني وراسي 40 قطبة براسي. شو عم تحكي؟ ليه ما حدا مخبرني انا؟ ايه يعني انا هلا قول هلا رجعت. بس انا كل اللي قاعد هون اكلوا وين؟ جامعته ينجرح. ايه بعرف. وبيوتهم قول ايه عن ثوقة الرحمة. كله ما في بيت ضمن. ايه ما في بيت. ابدا. ابدا. كتر ان شاء الله انتم كم ما انا قالوا لي انه ما بدي مجرب. قالوا لي انه انت اهلك كمان هيك بيي انا بيي جرح خيي بس منيح انه انت كنت برات البيت. لا انا كنت بالمكتب عندي انا كمان المكتب ضاع بس هيك ضربة صغيرة. ايه ما يهمك ولا peur, angoisse, abandon, j'ai un sentiment de fermeture, panique, violence. On me raconte quelque chose, je le prends sur moi. Je ne sais pas si je vais y arriver. Bonjour, ça va? Lisa, ça va? ما انا شفت من عندي انه رجعت كثير انبسطت عن جد هيك انبسطت انا عن جد كثير انبسطت عن جد هيك وقت حطيت على البلكونه عن جد كثير انبسطت تمام عن جد كثير J'ai un sentiment d'abandon. La charge est trop lourde à porter. Écrasement, ma tête, manque d'espace, passion, argent. J'ai une partie fusionnelle et obsessionnelle. J'aime cette personne. Ma petite fille veut quelque chose. Elle veut le lien du cœur.
Je dois me discipliner. J'ai peur, mais je dois me discipliner. Dimanche 9 mai, je me réveille. Un drôle de rêve. Tristesse, corps tendu. J'ai décidé pour 2 jours de m'éloigner. J'ai envie de pleurer. Il m'énerve. Il est loin. À table, mon père m'énerve. Il fait rien. Ne fait aucun effort. J'en ai marre. Lundi, toujours fatiguée, cette lourdeur, Caroline m'écoute. J'essaie de regarder les messages, mais je n'ai envie de rien. Je pense à ces dernières 20 années au Liban, la situation du pays, j'en reviens pas. J'ai peur de l'avenir, du manque d'argent, de la solitude, de la pauvreté. Je stresse, mais je m'en fous. بس عم يرجعوا شوي شوي لأو ما عم تحس انه هون بين البدايه فيها شخصين بس وحده اجت استاجرت فوق الطاوله ايه ما في حدا هون ليش بتطول في طاوله في شيء في كان في موتور يعني رعب صارت المنطقه اللي ساكن هون J'ai peur de quoi? J'ai peur de la violence? Qu'est-ce qui me blesse? المدعين مدعين هم بصراحة أكثر ناس أكثر ناس متضررين وأكثر ناس دفعوا ثمن أخطاء غيرهم وأكثر ناس دفعوا ثمن أشياء لا علاقة لهم بها أكثر ناس مظلمة على فكرة أن النزول الكبير اللي صار مش فقط يعني معناتها صار هيك لما اندفع قبضوا 3000 سعرية شو معناتها؟ معناتها قلت أنت 20,000 خديون 3900 هي يعني قصينا لك والنزول الثاني كمان بالودائع صار
انه صار في تجاره شيكات دولار. هيدي كمان لما يكون عنده واحد 100,000 دولار شيك بالسيولي عم بيضطر يبيعه ب 15,000 دولار او 20,000 دولار، هيدا كمان قص شعر بشكل اقسى من هيك ما صار بالكره الارضيه. نزلت الودائع لانه في ناس باعوا شيكات لناس عليهم ديون للبنوك. والشغله الثالثه انه صار القطاع الخاص سدد بعض ما عليه من القروض للقطاع المصرفي، فكل هيدا نزل الودائع او المطلوبات من المصارف. هيدا طبعا خفف المشكل، بس انه بعدنا المشكل بعشرات مليارات الدولارات، بعدنا المشكل طويل، بعدنا المشكل المودعين لحتى يسترجعوا بعض من حقوقهم اذا صار في خطه متفق عليها. في قاعده ببيت حلال 10 سنين لا تبكى حتى اذا اليوم Je dois équilibrer mes besoins, désirs, souffrances. Si l'autre se met en colère, je me suis sans doute déplacée un peu trop d'un côté ou de l'autre. Je sais pas, peut-être. Je suis une femme libre. On est égaux. J'ai toujours peur. Je suis à Beyrouth maintenant et j'ai toujours peur. Révolution, corona, crise économique, explosion. Révolution, corona, crise économique, explosion. Tu dois te donner de l'amour, Karine, beaucoup d'amour. L'angoisse est un signal que tu vas trop loin, rien ne va t'arriver. Tout va bien, tu te rassures. Agis sur ta respiration, très profondément. Souffle, envoie-toi de l'amour. Ramsine, parce que l'homme a un carabillet. Je suis une femme vulnérable et pourtant autonome. J'ai les deux en même temps. La situation est explosive, ça juillet 2021. Je sens une tension dans l'air. La petite fille a peur, elle ne veut pas sortir, elle cherche du réconfort. Où elle peut, elle se sent abandonnée, comment la rassurer? De l'autre, une femme en colère qui n'accepte pas la situation. Elle est contre ce qui se passe. Ni la petite fille, ni le critique acceptent ce qui est. Sans lutter, calmement, la petite est en même temps calmer sa colère, chercher des solutions qui rassurent. Thank you.
C'est ma vie. J'attends rien. J'attends rien de personne. تعبانه؟ ليه من شو؟ ما نمت منيح. بعدك بتفكري. بتفكري بتفكري كيفك نامني؟ قولي لي. طيب كيف ما بدي افكر كل اللي عشنا بالسر شيء بتعب على الاخر. انت اكثر شيء اثر معك هذا الانفجار، من وقتها صار راسك بيروح وبيجي. ما انت باين انه وقتها كنت هون بالانفجار، انت وقتها كنت هون بالانفجار. أنا ما كنت هون كيف شو عملت؟ شو عملت؟ ما صرت صرت صرخ. لا وقت شفت بيك بالأرض والدم عم بيشر منه من راسه لك عم بيجروا والبيت ما قادر أفشخ من هون لهون كل شيء مكسر هيك وبيك بين الخراب صرت صرخ. أنت كنت وهلا وجورج مجروح من هون ومن هون بده يجي من هون لهون ليساعد بيه ما عم بيقدر وانا بين اثنين عم صرخ نو لو وصلت لا بس انت كنت ورا ولا قلت لي كنت مخبيه بالكوريدور اول انفجار كنت هون وشفته وقت شفت اول انفجار قلت ما بعرف تهيأ لي انه في غيره فتت خبيت بالكوريدور وصرت عيط لهم لوجدي وجورج تعوا لهون أأمن بهاللحظه هيدي طلع انفجار ثاني انا كنت بالكوريدور وهن كانوا هون واكلوها هون وصلت كارين ونتعبنا وراحت على المستشفى انت كيف وصلت من كيف قلت لي صرتي عم تنزح انه ايه جيت من هونيك مش واقفه انا عم دبدب على الارض على العفش والتكسير والدنيا لو وصلت لهون نو كانت ساعه يعني حقيقه مخيفه شيء بخوف انت باي وقتها زمان عشت بهالبيت شهر وقتا نحن كنا أكثر من شهر. إيه. بس فترة طويلة هون وقت اللي كانت بأيام الحرب. بس الحقيقة أيام الحرب بالنسبة لهالأيام هلا عم نعيشها ما عارفة شو ناطرك هلا ما عارفة شو ناطرك. من زمان كنا عارفين إنه في مشاكل ناس عم تبعت أزايف من منطقة للتانية وخايفين تنزل شي أزيفة علينا. مين بده قهوه؟ انا بيك وانا جورج بدي اقعد بدك حطي لي فنجان اوكي صار احلى الطقس اليوم ماي الطقس صار احلى شو الطقس احلى هلا الطقس صار ماشو الطقس احلى ايه ما بتنزل صار برود ها صار بودت شوي ما كنت بتكتب الفريق